السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ هاني كي دايرين؟ اخباركم؟ اليوم غادي نوريكم واحد العفسه اللي هي عفسه ونيتي بيزار، ونا ما عرفناش المشكل، ونا طيحنا لابوط جوج الخطرات من البغوي. هو مازال هو مشكل ما عرفناش مزيان. ما خير من بعد ما كما كنقول عمقنا مزيان في البحث ديالنا وشفنا كيفاش هي كيك شوز كاين شي حاجه راها كاينه ماشي هي هذيك. الوغ حيدنا الرولما، يا غولمه صغيره لا كتجينا غولمه صغيره مي كدير ان غون بغوي، كدير واحد البغوي زعما اكثر منها الصراحه. هو هذا الانسان خصكم سي جامي حنا وريناكم هادي وانتم ورينا حاجه واحده اخرى. حنا الميكانسي كان شي يتعلم من شي، يشوف من شي. ماشي عيب نشوفوا شي يوري الحاجه وحاجه يوري الحاجه. حنا ماشي كنا معلمين وتا واحد ما تزاد معلم. هي الانسان راه كيتعلم شويه بشويه وكيشوف شويه بشويه. فوالا سي سا. Il y a un petit roulement que j'ai là, c'est ça la boîte. On a démonté tout là. On a démonté tous là. Ça c'est la boîte. Ça c'est un Mercedes. بالك باش نشوفوا le truc بلا ما نشوفوا là. Voilà, c'est un Mercedes. بلا ما نتيرو voilà le port-arrière et tout ça. Bon خوتي abonnez-vous. شان جديده ابونيو باش نعطيكم ان شاء الله المزيد، باش نعطيكم شي حاجات اللي كاع اللي شنو نقول لك نقدروا نعطيكم كاع لي بروبليم كاع ان شاء الله. واللي عنده شي كيسيون يقولها لنا، واللي عنده شي مشكل في الموتور يقولها لنا، واللي عنده شي مشكل في الفيديو ديالو يقولها لنا. حنا مستعدين نجاوبكم على جميع الاسئله ديالكم ونعطيوكم وقت. نعطيوكم وقت. ما تنساوش ابونيو خوتي. لاشين جديده معكم غادي تعطيكم الجديد ان شاء الله. وميرسي بوكو. À la prochaine, Inch'Allah. Merci, au revoir.